السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ كي درتو؟ كي داروا وليداتكم؟ كي دايره الامور ديالكم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم بالصحه والسلامه وطولة العمر يا ربي، امين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الاجمعين. فيديو جديد. شكرا اخوات على التعليقات ديالكم الزوينه اللي حطيتوا لي في هذاك الفيديو ديال الحامض، ديال مركز الحامض. كنشكركم بزاف بزاف، والله يخطيكم، وديما مع عالم رتيبه للاقتصاد والنصائح. ديما النصائح، ديما يلا فيديو جديد. اليوم جبت لكم ثاني فيديو على تحضيرات. راه قلت لكم غادي ندير لكم سلسله تحضيرات رمضان ان شاء الله. دابا ما حد الفاكهه موجوده، نستغلوها باش نقتصدوا ان شاء الله في شهر رمضان، ما نخرجوا حتى ريال. هذا هو اللي علاش حنا كنديروا درت لكم هذه السلسله، باش ان شاء الله يجي رمضان الله يجيبو بخير وعلى خير. حنا تنقولوا حنا غير ولاد ديال هذا الوقت، ولكن الانسان كيستعد، ما كنعرفوش شنو كاين. حتى الا ما كتب لناش ناكلوا هادو، كاين اللي ياكلوا. شكرا الاخوات اللي يخطيكم. هنا بالنسبه للكاكي، انا جبت لكم اليوم عاوتاني الفكره ديال الكاكي، كيفاش تحتفظوا عليها، والمعلومات، وتاخذوا المعلومات من عالم رتيبه. انا نعطيكم بعض النصائح على هذا الكاكي، وكيفاش تحتفظوا عليه في المجمد، باش ديروا به العصائر، وديروا به فلو، وديروا به بزاف. لان هذا الكاكي هذا الا درتو به فلو، ما ديروش كاع الفلو. هذه هو كيجمد هو راسو براسو. ومنها كديروا، الا بغيتو ديروه العصائر في رمضان. غير هو واحد الملاحظه الاخوات، واحد النصيحه نعطيها لكم. بالنسبه للفطور في شهر رمضان، ما تسبقوش هو الاول، لانه هو الاول تيأثر لينا على الذات ديالنا. حتى نفطروا وناكلوا شويه تميرات، وناكلوا نشربوا حليبه، وعاد نشربوا العصير ديالو، لانه هو تيأثر بزاف على الصحه ديال الانسان. الا شربوا على الخوا، ولا كلاه، ولا عطيناه لوليداتنا، بحال دابا صغبنا فلو وعطيناه لوليداتنا فهكا على الريق، ما تعطيوش لوليداتكم على الريق، ولا ناكلوه هكا على الخوا. حتى الانسان حتى ياكل الماكله، بحال دابا الا بغيتي من مول الغدا تاخذيه، تاخذي اما فلو اما تاخذي الفاكهه هكا. ولكن الفاكهه هو بالنسبه، نزيد لكم واحد الحاجه اخرى. غادي نطول عليكم، ولكن انا كيعجبني ننصحكم بحال هذا الشيء ديال الفواكه. كيفاش بالنسبه لهاد الفاكهه هذه الا خديناها، كاينين 3 انواع فيها. كاينه هاد المتوسطه هذه، وكاين هاد الكبير هذا، وكاين هذيك المبسطه دايره كيما طيشه. الا كتشوفوا هذيك المبسطه راه ما شريتهاش، انا خديتها غير النويعات هاد الجوج. وبشحال كاكي دابا؟ راه 160 ريال. دابا راه خذوه ما حدو رخيص. انا تنجيب لكم الحاجه رخيصه، تنقول لكم خذوها واستغلوها وديروها في المجمد. المجمد راه ما تيضر حتى شي حاجه، ما عندوش حتى شي ضرر. كذب عليكم الكذاب اللي يدخل يقول لكم المجمد مضر. المجمد الحمد لله راه كتشوفوا حتى التعاليق كاينين تبارك الله دكاتره تيدخلوا عندي القناه، وتبارك الله تيستافدوا، وهما تبارك الله عندهم ما يتقال. والحمد لله واخا هكاك تيجيو تيشوفوا المعلومه عندي، وتيجيو تيحطوا التعاليق عندي، والحمد لله وعندهم ما يتقال حتى هما. بالنسبه لهذا الكاكي، كاين قلت لكم 3 ديال النوعات. كاين هذا النوع، وكاين هذاك المبزط، وكاين هذا. وبالنسبه لهذا هانتوما، هذا مازال قاصح. هذا الكاكي هذا مازال قاصح، هانتوما قاصحه الكاكيه. وهذا رطب، كاكيه رطبه. الكاكي بالنسبه لهذا غادي نخليه واحد يومين ولا 3 ايام حتى يولي شويه، ماشي داك ما يكونش هاري بزاف، لا غير يرطب غير شي شويه. ونشدو وغادي نحيد له القشور، ونقطعو عادي القطع. انا غادي نقطع لكم وحده هذيك اللي طايبه، انا نقطعها قدامكم باش تشوفوها. هانتوما بحال هذه، هانتوما بحال هذه. دابا انا نقطعها قدامكم بحال هكا. انا راه غسلته، هانتوما تتقطعوه بحال هكا وتشدوه، وغادي تقطعوه مرصويات
ما تشريوش هذاك الهاري بزاف ثاني، لا، لانكم هنايا غادي تشوفوا بشحال الكميه غادي ديروا في البلاستيكات، وغادي ديروهم في المجمد من تبغيو العصير ولا تبغيو الفلو ولا تبغيو تقدموه هكاك، كتجبدوه من الفريغو ونيشان العصاره من تبغيو ها نتوما هنايا انا قطعت هذه، ها نتوما باش تشوفوا الكاكي كندير له بحال هكا. انا الطريقه هذه هكا كنحيد له هذه كنحيد له يلا هذه صافي، وكنحتفظ عليه هكا في المجمد هكا، كنشدو وكنفرش تنشدو بحال هكا، كنفرش البلاطو وتندير البلاستيكه وتنقبض وتنحطو بحال هكا، كنحط بحال هكا كنحطو حتى كيجمد. من تيجمد كنجمعو في البلاستيكات، كنحط في البلاستيكات وتنجمعهم كاملين صافي وكنحتفظ به. من نبغي ندير فلو ولا ندير العصير كنجبدو ونديرو هنا وندير معاه الحليب. هانتوما غادي تشوفوا الفلو اللي غادي ندير، غادي نقدمو غادي تشوفوا الفلو ديالو تيجي رائع. ولكن ما تعطيوش لوليداتكم في الصباح تنوضوا وتقبضوا داك الفلو وتعطيوه لوليداتكم ياكلوه هكاك على ما كلاو حتى حاجه، راه خطر على الصحه ديال وليداتكم ياكلوهم على الريق. ما تعطيوهمش لوليداتكم. انا كنعطيكم باش تنصحكم باش ما ديروش شي حاجه اللي تندموا عليها في الاخر يرجع لكم بالندامه في الاخر. الانسان هو حتى ياكل وليداتو يفطروا، الا بحال دابا درتو الفلو هكا في الليل ولا شي حاجه باش تاكلوه على غدا، نخلي حتى نفطر وليداتي وبغاو هذاك زليفه ديال الفلو تفطر البنيه ولا الوليد يفطروا مزيان، ونعطيه لهم مع جويه 12 نعطي لوليداتي هذاك الفلو ياكلوه. هو صحي، راه صحي للذات. هذا الفلو هذا صحي للذات لوليداتكم. هنا الاخوات انا غادي نقي هذا دابا طيب، هذا غادي نديرو في الفريكو وغادي ندير منه سميتو العصير، هذا سميتو الفلو. انا غادي نقدم لكم فلو فيه. وبالنسبه لهذا العصائر انا دابا نقدم لكم حتى العصائر فيه. يلا بقاو معايا باش تشوفوا الفيديو حتى هنا الاخوات. هانتوما انا قطعته هذاك الكاكي، انا قطعته غادي نصفوه هنايا في فوق هاد البلاستيكه وغادي ندخل للمجمد هكا. دابا غادي ندخل للمجمد يجمد وغادي ندير في لي ساشي وندخلوا للمجمد. من غادي يجمد هنا فاش غادي يجمد غادي نحطو في البلاستيكات وغادي نحطو في المجمد. من بغي نهز غادي نهز بالكميه، بحال دابا غادي نهز الطروفه هكا اللي غادي ندير بهم هذا الفلو اللي غادي نديرو في العصير. يلا بقاو معايا حتى نكملوا الفيديو. هنا غادي ندوز لهذا الكاكي، غادي ندير لكم فلو ديال الكاكي. هنايا عندي اللي بغى يدير نص سيترو غادي يدير 3 ديال الكاكيات، 3 ديال الكاكي ومع نص سيترو ديال الحليب. ولا بغيتو ديروا معلقه سنيده ما بغيتوش، لان الا كان كاكي حلو بزاف بلا ما ديروا سنيده. بغيتو ديروا التمر، انا غادي ندير التمر بلاصتو صحي وحسن من هذاك السكر. سنيده دائما تنقول لكم الاخوات يتفاداها الانسان لوليداتو وراسو. هنايا هانتوما الكاكي بسم الله على بركه الله غادي نديروها هي وحده، هاد الثانيه، هاد الثالثه، 3 ديال الكاكي في نص سيترو ديال الحليب، والحليب اللي عندكم ماشي حتى هذاك الحليب ديال 50 ريال، حتى الحليب ديال هانتوما. هنايا نص سيترو ديال الحليب وعندي التمر. انا بغيت ندير فيه التمر، نزيد نعطي هذا لهاد الكاكي نعطي له، ما نديرش انا سنيده. دابا غادي نطحنو، هنا غادي نطحنو نشعل نطحنو عاد نتلاقى معكم باش نكملوا تتمه الفيديو. هنايا غادي نديرو هنايا في هاد الزليفات هادو اللي عنده داك الزليفات ديال الفلو. هانتوما شفتوا كي كيجي خاطر نتوما عطيو لوليداتكم هاد الفلو طبيعي بلا سكر بالتمر
التمر دائما تنقول لكم يكون عندكم في الثلاجه لوليداتكم زوين وصحي، كتعرفوا شنو كتعطيو لوليداتكم ياكلوا. هانتوما دابا غادي نخليه نديرو في الثلاجه. هو دغيا تيجمد، لان سبحان الله في هذيك الماده تتجمد هي راسها. هنا غادي نخليه انا فوق البوطاجي، وعلى من ما يجمد راه ديجا عندي في القناه هاد الفلو ديال الكاكي، نزلوا القناه عندي، راه عندي ديجا حطيته، ولكن انا دابا تما طحنته بلا سميتو، هنا طحنته بالتمر. وهانتوما دابا غادي نخليه وما تشبعوش منه وليداتكم، وزوين عطيوه لوليداتكم هاد الفلو ديال الكاكي طبيعي. هنا دابا غادي نخليه انا حتى يجمد وندخل هذاك الكاكي يجمد، وغادي نتلاقاو باش نوريكم كيفاش كيجمد، فاش كيجمد كي كيولي. هنا الاخوات هانتوما بالنسبه لهذاك الكاكي، هانتوما شفتوا كيجي قاصح، كيجي بحال الفلو. وهنايا بالنسبه هادو هنايا ها هو داك الكاكي، هانتوما هو جمد، هانتوما غادي نجمعو هنايا في هاد الطويصه هادي. غادي نديرو انا في هاد الطاسه، وديروا لا ديروه في لي ساشي صافي، وبقاو تخدموا به. بحال دابا بغيتو دابا غادي تعصروا العصير ولا شي حاجه، غادي تهزوا هنا، غادي يبان لكم قاصح، غادي تهزوا الكميه نتوما اللي غادي تحكموا فيها بحال هكا صافي. ايوا هذا هو الفيديو الاخوات، ما تنساونيش من البصيمه والبارطاج، وشكرا الى الفيديو المقبل ان شاء الله. واللي دخلت دير بصيمه لاختكم على مراتبه، والبارطاج والهلا يخطيكم، الى الفيديو المقبل ان شاء الله.